وصلينا وسلمنا على من لم يكن لولاه أكوان وأزمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، وأن ما جاء به حق من عند ربه. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام، يا من مقاليد الخير بيديه. اللهم علمنا ما جهلنا واستعملنا فيما علمتنا، وبارك لنا فيما علمنا. سبحانك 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 لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم يا أرحم الراحمين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك ربي يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان الله القهار، بديع السماوات والأرض وما بينهما، وعلى منهج سيدنا إبراهيم عليه السلام، وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبالقرآن لسان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عنوان الدرس: دروس وعبر من الوباء، الداء والدواء، المجلس 11. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر المهاجرين، 5 إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم. ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا. ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم. وما لم يحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، يسبقنا في هذه الدروس ما يتعلق بهذا الخطر العظيم، إلا يتولد الوباء والأوجاع والأمراض إلا لم تكن في سلفنا، ولا ينفع فيها دواء ولا طب ولا تقدم مهما تكن، وإنما الإقلاع هو العلاج وهو الدواء. وإنما بما أنه تطرقنا إلى هذا الموضوع لا بد لك أن الأسباب من باب الوقاية خير من العلاج. يمكن حدا يسنبتلن الصواب من هذه الأمور أباش كتجد الاحتراز يسنتركس ولا يتوابلا. إنما من هذه الأسباب، وذكرنا في ذلك جملة 11 نقطة من أسبابها، مواصلة لذلك من أسباب انتشار الزنا والتقع بالزنا إجنسيسا البعد عن الله تعالى. إجنحبلس من هو الخالق الرازق، من هو المحيي المميت الرقيب الحفيظ السميع البصير. تلقي السيوني أضد لعميتنا والشيطان بالجهل وما تبعها. ثانيا الغفلة، غفلته عن الدين، غفلته عن مراقبة الله، التجعل يستحل ما حرم الله بالتشهي وبغيره. ثالثا وقت الفراغ، الدنحب غش الفراغ. إن الرسول صلى الله عليه وسلم
نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ. من لا يقنحك غص الفراغ اللي وليد يخدم ولي يعزم ولي تجي قنشرة، الشيطان بيتكرك لهذه الأشياء المحرمة والعياذ بالله. اللي توجد تمسن تقرأ شق المثال والشغل يفرش دين، هذا بده واللي يخدم هذه كره فسوق هالفوجور هكذا، هذه بيتفق الأسباب لهذه، لا بالنسبة للرجال ولا بالنسبة للنساء، ولا تنطط ولا تخدم ولا تعافر ولا الحيث، لا بد تف شياطين الإنس والجن تكرم الرجال اللي ندخل خدمنا في بعضهم. أما ششنا أن القرآن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. رابعا تبرج النساء، متصبح انت سدنان صدها انت المفاتين سن والسطر انت منسن. ربي قرص وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. انتهى خطي الشيطان بيتكرر اللي قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا خرجت المرأة استشرفها الشيطان. غد فقمت ولو كنت مسلم أبيت وسوس الشيطان إلا مش كاتكر هبتها انتهى لشرس الإيمان وقليلة الإيمان ملتقص والومونية وأن الشيطان اللي يفسس بني كل مسلك وسبيل. خامسا ثقافة الاختلاط بين الرجل والمرأة التي سادت المجتمعات، أو الخطر العظيم يسرد من الغرب. لن تبقى أنت موحد كنت في بلاد أهل التوحيد لمن رحم ربك اختلاط الذكران والإناث. بدأ التعليم، كمل الوظيف، كمل المراكب، كمل كاع من الزول أتلي تخلطني. بمجرد الاختلاط الشيطان يسهل عليه كل الأمور. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إذا ما خلا رجل بامرأة إلا كان الشيطان ثالثهما. ثم سادسا ضعف النفوس، من لا النفوس لا تزكى ولا تتقي الله، اشرس عقيدة الخوف والرجاء ولا المحاسبة ولا المراقبة، أسهل ما يكون أتصيد الشيطان لهذه الفاحشة والعياذ بالله. سابعا ارتفاع تكلفة الزواج، من لا الصداق يغلى، مادام يغلى الصداق مادام ترني كفة الشيطان في الزنا. خاطر لا بد الغريزة الجنسية أن والشانوس والومن يقنش على بد أن ترزل وضد يقنش في طبيعي في الإنسان. هذا التوسط يقنوا بريدنا الحلالة تسهلت أبيض الشيطان يسهل أسهل ما يكون. ومنها من يوقع المارو مغالاة المهور، يسقن حداد يزوج أن السلين المهر سيلي لتران خلاص خاصة يا بدلا نخصم بعضهم وتكلموا في بعضهم يا بالتوليوات الحلال أضوء الحرام. وإنما ديما نشين داني نقر ربنا يرحمه التشن تشمر دي وصفا نشين مزوان ربطني يرحم بتيقن حد يفغى بريد في الجنة ونقطه أتحسب كل يوم القيامة. خاطر جينا رضي يقلش إلى تاريخ اليوم الصداق محدود. الحمد لله العراس واجدين الحجبة باطل مدلان تشين 40 مليون 50 مليون دوجة 100 مليون في قاعة الأفراح باش كتدي العرس. الحمد لله زوال التعشير في البادي قبل هذه في المواعين هذه في رجاز هذه في تريسيتي آمن بدا ربنا يقليك مشاركة رمزية وانتهى الأمر. تروح قل سيروا في الأرض ونقطع بعيد تمرت نتسع وتبرك دا شرق غرب وروح لقاعات الحفلات نمشي سكانت تكمل الصدق من نشتني كذا نمشي نسوا الحمد لله الأمور سهلين. إذا ولا يعصر بداني تمرتو اللي تعذب على 10 مرات. خاطر يقري جنحد هم يساعد الفيضان هم تساعد الفتنات هم يسناد الشعر وهامي. خاطر شي كاع تحسب جان بين أحد في العالم أوكي. خاطر نش أني لك أو في نش نتامرتنا وتشوفي حد هذا ولو في تمجيدي وينو ولا المحاضر ولا تعشيري ولا العسد ولا تمسيريني ولا تعزابي أني لن يحيطوا بالدين كل جينا سيمز ورباط رحمة بعيد غيبة تلقى الحد اليوم سيناش الطريق محفور للركب لا يخرجون الواحد إلا بالوثبة ما يتقد شرق غرب لا تسقى الدينتش الدنيتش لا خرطتش الزواجتش الجنايز خير الجنايز برك
مدنا زوارات قبرنا من نيتو يزبازوا البلدي تدفع كذا شتي الحمد مش مغرب نيتو في المقبره التفديم سيدنا بالسردن الظل الغفص اشعاون اللي تدفن تامور في الباطل وشكل حتى ما قعطي فراك ولا زوج تامر لله في سبيل الله يا قبر حماك تشتوى ترى مسلما ترحم التيجور ذبيتني وانتهى الامر قاعين لا في حسابنا بطن عصا ربي فغرضنا ربي انسحقوه كورونا يكتمل الكورونا خاطر غير النعم نكفر النعم من كان في نعمة ومشكرها خرج منها ولم يشعر. فلذلك نعم بدلنا علماء الاختصاص نقطون ارتفاع تكلفة الزواج توني حد وضع الشيء لاش دان المجتمع الميزاني يوكل في هذا الإطار إلا الحمد لله محدد 6 جنيه طلع قرارا لاش حتى يحرص الموضوع غيبة اللي كان حد يخسر يفضل أمري. ثم بعد ذلك ثامنا غياب الوازع الديني والأخلاقي. تلقى حتى قصة الوازع الديني رقابة الله ولا الأخلاق ويقر واش قال لك أسيدي قبل ما نعاود ربي واش قال لك يجوتون المرتجو شراي بتو تجي الحسابات وتستسيا كل شيء ماشي شقاطون فتح تساب بوش اللحية كل شيء تسحل هذه بقى يطرد درجات غادي يصبح حمار وغرس عادي ولي تستحيل سجنون عزام ولا الوالدين ولا المجتمع ولا سحدو خلك سيقول يا ربي وهي تلقى السياق ضعيف. بعده تاسعا عدم تعفف النساء من لن تزدنا الشخص العفة ولا الطهر ولا الحياء ولا الدين تسبب السواق تحونات صمت تمسخر سوى المعوج التين دو هذا الحرمس ونتسلك من الريال الكار ونمتحنوا 3 مشقات في التاب نبوس 30 3 ولي صار لك الحيط لاني تكروسا وهذا الحرمس 3 سوا تزقا البورتابل تزقا ماني تزوات اللات انتهى الملك تاع انتهى كل شيء نسيا حتى في كن السواسي كن قرقبه كن كذا كل شيء التساهل الفاحش تسوان. عاشرا أن توغي الطامة الكبرى السفور والتبرج ملة سنان كاسيات عاريات خاصة من ديوريا المواسمية نصيفية العريض والني كذا قاعين انه تزقنا سي لبلة تزقنا سي الشيطان تزقنا سي الفاحش تمانيت لا تحضر شاءت أم أبد بمعنى تحضر الجو الملائم للفسوق والفجور. إذا بات ربي ينتقم سيكتلوم ماشي قرد الحديث النتن جين السبب لهذا الأمر. أضف إلى ذلك بدل النتائج بعد هذا روح شيء توغنيا أحسن ربي رزين كل حدود الحمراء والخضراء كاع والزرقاء أثن جلها الونس بدل بعد النتائج. نتائج الزنا أولا البعد عن الله هذه بعد صربية ويقر يا ربي ولا بيع الزمن وخلك هذا يفكر لي تزريط ودي القران ودي تمجديا هذا الشيطان يسبع هذا الشرايو خاطر يقرص الشيطان مادام تجيتوني شخص كاع معنا لا يتزلط تشلاي زومي تشلا كذا اللي يتكمل هكا وجار. ثانيا غضب الله هذا تترقص يقن حتى يغضب في ربي واللي معاه تدي ساعة التوبة ترقص يا الشقة وتلك الحديد أن تقوم الساعة. ثالثا إعراض الله عن الزاني حتى يتوب ولله رب سبحانه وتعالى يقضى له الزاني بالرحمة ولا الشفقة ولا إجابة الدعاء ما دل الله مصر على ذنبه مغلة من الجسم ولا يتمسخر الذين يتوبهم على الأول كذا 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 ولل في حساب الله في شيء. رابعا ظلمة القلب هذه عدو السوء والعياذ بالله دبرشان ميبرشنوا السيام يران عليه لا ينفعه شيء. خامسا حب غير الله يتوفي على حب ربي أدي طاعة ربي أدي شمر الشعائر ربي أدي بدمعة تنين ربي أبي يتسبب تنين ربي أدي صحي تبعها بسبب كان بريد الشيطان سهولة كذا من الفسوق الفجور إلى يتسبب ديس الخمر وغير ذلك. سادسا اكتساب كثير من السيئات سين معاصي النبي يرني فيك يا تغيتون هذيك من معصيتو تلاتيا بس الشيطان يسحل واش تينا بتحضر الدكن إذا غدس بالمقابل 7 خسارة الحسنات في عرض الضبحيك ترقعود يقن وعزام يقن الذكر هذه في عقل الخلق من ربي أرزوادي ربي يقول هذه عس معي مسلما إلا يزبط ميت نتخمن تمنى عندما نطرد لي في العس ثم تعشر يقنوا قل لي ربي خلاص شمر العس انت تمنى يتجرني الفسوق الفجور والعياذ بالله شيء خسر كاع الحسنات. ثامنا التضييق من ذكر الله
أتلقى له كلام يتعزم في ليس القرآن ما ذكر ربي ما يترجج قاع ينفر قاع يتقرقب قاع يقلق يخسر يطغيت له خاطر الشيطان لما السير يعني توسكن الشياطين قبل القرآن ولا لاذان ولا نذكر التبليش قاع يتبربص قاع ما يقيمش القرآن ولا يقلعس ولا يقولوني قاع يتعشى من في أعصاب خاطر تسولي اللي صافي مع ربي في هذا الأمر من الفاحشة. ثم بعد ذلك تاسعا مجالسة الفاسقين يمارو تيتو غادي يكمل غادي يسوق عسول ولا معاس ولا تسرمت معاس حد يتكرر حد يلحق ميتنا زبان وخدام ترقص انت الشرط سي زلط سي غيرو انتنا الناس وصلت كرنتي ناس وشان والمنشان تكررت سابقا لا خدام لا عزام لا انفاع لا شيء لا المجتمع اكل المعاصي والفسوق والعياذ بالله مجالسة الفاسقين. ثم عاشرا البعد عن الصالحين مادام التقيمة مع ميتنو الشيم خلاص ميتني واحد يمتنش ما يقيم معاسن لا يسلو يتأقلم معاسن ولا التغسين يما لا يسلو كلا يقيم معي وحدين أسين هاتو ربي هاي وفلان تمتن كتاوي كل حد شارع صيدوني بتاتي وني بتاي موتوني كذا لا يسلو تسترجيجين تقعوا يتقيم معاسن أشي وصل القانون سادي يكمل الغرض البوليس. ثم 11 خروج الإيمان من القلب لمن يترك السيد فغي وسلسيا بتيقم عدم الجال والفواحش لمن أدي فغس ولسيا هذا تيفغ لمن بتتقما أديس بالكفر والعياذ بالله. إن الرسول صلى الله عليه وسلم لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. ولمكن ديم لقى الإيمان مع المعاصي ولمكن ديم لقى الإيمان مع الكبائر أمو يقني يتفقني فغيا مولي مجرد يدفم الزنا دون الفواحش والعياذ بالله أسيت وتسي الإيمان أبصبح العياذ بالله مع الفجور والكفر والفسوق والنفاق وغير ذلك. ثم بعد ذلك 12 موت الحياء من القلب والعين والوجه أسيت وتسي الحياء من الإيمان الحياء من خصال الإيمان 79 شعبة أعلاها كلمة لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق ومنها أن مسهم جوعته أتفد الحياء. الرسول صلى الله عليه وسلم كان مثالا في الحي. الله سبحانه وتعالى يمدح الحياء وإنما الحياء في النساء والأطفال أعظم بتيقن حديد تكثر في الفاحشة خاصة من النساء ومن الرجال أتسجلوا السياء ولا التفتيت نستحى تطاون ديما رزمت عن كل 9 سكن حدا العيد تساوى داس قرداس ومسمني يتواجه دابا باش يتواجه عبيد لا يقنحد اسين قنحد بدك يتجد قول يا ربي رحتو كذا أتلتي إلا تبجى صغر الجنة إلا كذا خاطر الحيط والتسيا سول الطوان زدود مس. 13 أي تتفرض النتيجة وقحة الملامح وقوح أتلتي تستحيل سوزعلوك العصوب الظان لاس الوالدين لا استعشرتس لا سيقن حقا والسونة ديالي معاصي يتسبى يكفر والعياذ بالله تخيل تهدد أي تسود ويتسند كذا وتزم عياني لوك إلا أمون يتواجه انت قاعد الشيطان لا يركب لي يدزت لهذه المعاصي والعياذ بالله. 14 الاستهزاء بالله فيجعله أهون الناظرين إليه يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم. هذا يتمسخص ربي ربي لا يركب لا يستن لا يخفى عليه شيء ومع ذلك لا يستحي. توهن العلماء الصديقين يتستحوا الخلوات ولا وحدس وليتسموا راس أما ندير عام غير نشا هذه تستشوى تدير التراب ولا واحد لا يختلف وخلقوني لا يدفيا الفسوق الفجوريا يتسيا جانب الله من حقه لا يتمسخر ربي خاطر يسن ربي ربك لا يتمسخر سيد وني لا يدوني عين النفاق يقرب في المنافقين. وصدق الله العظيم يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم. ربي إلا مع بيلي كنحد مني إلا ضجين الدقاس يخلق ربي إلا معاس أينما حل وارتحل. ولذلك يبهيكم تطني لتلقي سيوت الشر سيوت يلا خال قاعد تسيري تصوات تدعيت غرتسي مس نعم مس حمولي كوشي دعاوني اليتامى كذا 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 ولد الشيطان طلع استوجنس يطلب كاد الفقر أن يكون كفرا السرسماس
باش يزداد يقرب ناس حماك صلح طاقته بيت الطاقة ناس كل شيء يصلح ناس الطاقة غني يرقب سيس ربي لا يرقب أنا أغني حسن يقدر ربي مرة تصوتك الصاع تخن تحرق دا كلش بقوة الله أجزل سلطان مرتعن تبلع تسدسا وين يهدات ربي الحمد لله تحديث التوبة تيدو والجلات الحية أن يعول سنعم يشاس وزيادة خلاص حلت فيه الهداية هوني لن يرقب تيتي بعد تيتي بعد تيتي إلا يرقب خاصة أكبر مرض وخطير أي السيدة بات الله متعافين التفديس الذي بدا يرشد الطل تقدر ولكن المشكل كان غير التالي هو الغضب الجبار هو دعو تاقص تمطط ستاواس تمطط سولت السين الترزيم يري سيتسبب سوجان والونجان أدي يسغل الحلال ومن بعد الجرايس في الصلصة تمطط تهوى تلقيسة هذيك من يترى براء هذه السهوة الحادث بفعل معصية التعطيك في الحساب يوم القيامة أمر عظيم. بعد ذلك 15 يصبح كذابا والكذب يهدي الفجور بالتحدي رسول تولتون فاحش بشغله يا أصبح السرجوس يتغير الحقائق هي هو السواها ودي كيفاه تشجو خدام من قبل تجي تسابق تجي تشمر التقليد ولا تجي كذا بتوري تجار اصل عظمه من ربي ايمان الخاموس انت ترقص فيه مسمس جهنم خاطر اما شي اللي يسحل الفاحشه اللي يسحل السرج اللي يسحل الطرق هذا كلش اريج نيش المشايخ ما تترقب ديك جنحت ورسل معصيه فاعلم ان لها اخوات خاطر وليدي تستحصر بيون. 16 يصبح منافقا في أقواله وأفعاله قد تصبح دا منافق إلى أقوال الأفعال التبدس الأفعال التغني الأقوال ويتمكن الشيطان كل إخوة نهاية دبتا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. ثم بعد ذلك 17 يتلاعب بالصلاة والتهاون بها وتركها زادت تبين جت ربي في الطهارة في بنادم 5 وقات يعني غادي يفكر ديس ربي غادي يفكر التوبات انت شينا السكر زول زلت اشين الشيطان كتسرجس يا منو تجد الفاحشه منو تزلق اتركت كاع وبالفعل في مقام التوبه الناس تائبون في الاسئله من التوبه اشين صحي بلاش ربي الدخان بلاش هم تزلت تركت اشين يحمك قاري تسيد بالك باللي اما شي لا تجاتني ولا صلاه تترك شحال كنت الا الحادث هذا تفضلتني خاطري من الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر التعيا ظلت مقطوعه التعيا تغطي الغلوبه هذا بما انه خلاص يا ولا تظلت يا زمرسيا مع الفواحش يا ليس بين العبد والكفر لا تركه الصلاه من توني من الماضي الزهر هما لا يتبلغات يديتيني الضجاج يدخل الشام غادي في الوقت هذا زوالي طهر غادي الزهر وخلك غادي تغسل من الجنابه وخلك كذا تيني نولي الحساب تماما خاطر لغايه الشهوه الغريس كازولين حرمني والعياذ بالله الشيطان تيزينا تيسوط المردس من يقدر كاع ادي قبل 70 ما واش داني تنطط شي ترقص الحلال بل طرق الله يسرى شي شي تقول يا اجي الشيطان سيقولوا انت راضي الخوف اسير كلك الخوف الربالج توان كذا اتيسد في يكلهم وقال كاع انت بما كسبت يده ويده من هذا الفسوق والفجور. ثم بعد ذلك 18 تشويه سمعه الاهل والاسره والعائله يتوش قلبك ديك الميت المحترمين ديك الميت اللعباس يتنقر يسخر تصبح ندير شي حاشا ربي يخرج الحيه من الميت حاشا ربي دميس الفلان حاشا ربي دميس العائله الفلانيه حاشا ربي مثلا انت عشيت الفلانيه حكوا شي تسلبات الميت منه ابدا تجن هذه الامور وانما باستحلال المعصيه طردا في هذه الامور العظام والعياذ بالله. بعد ذلك 19 كره الحلال ومحبة الحرام لأن الشيطان يزينه ويشجعه التقد ربي يشاس الحلال تنطط الله يبارك الجبل وتخسر الحديد الشيطان بيتزين سيقل قراوش ونيلا كاع ميتنطط الناس في حين تغش الحلال الإيمان الصافي وربات القصير توزطنا الشعبة كتجر تعافر مجهودك تتزينات كتبخر كاع تجاسد نصح ديما المخص لكني هامي خاطر تفرج يرقب يساوى يدخلوا يدور الحماة
تسنان لابد القباط الشيطان كبريد مهما تكون كاع الشيطان ما يسبع عدس الحلال يقرب راس الحرام يسهل استيد وربما تزول الحلال هذا زول الحلال اللي بين يديه ابا يتبصيت الطرقني ما غاش يجي نشرب ما غادرش يجي الماء اساسا يلقى الشياطين يجي الباراسيت باش كانت بالطرق الناس تصبح لك نتاع هذا الشيطان السادسيه هامي تو المسؤوليه وانت كاع الشياطين كاع الشياطين ناس خدمن الا باش يقرب بعض القضايا باش كذلك تنطقني هذه نقص الحرام خاصة إلى هذه الطهارة الاستقامة والصفات تثبت في مانس ما يقلش تحسبين كاع التعليمات درجة تحسب تنطق ماني تغض ماني تقطع كذا تبتيض كذا أبدا تكمل ذاك الوجه خاطر الشيطان يسحلو يصل الحرام يسبعد يسكرها صح الحلال ثم 20 يسكن الشيطان قلبه خلاص ما تصبح الشيطان يعمل ولسيا الشياطين يعملوا ولسيا الجم والتجمون يقرا شكون يتعبر في القران كلا بران على قلوبهم والسكله دي برشويه ولنفعيه ذات الحيتيه خاطر الشيطان نتاع هذه عاد لمه الملك تضع خاطر كاع بين حد راس لمه الملك لمه الشيطان بدا يتجر الخير يتسبب الطاعات يتجر هذه قوة الملك تتعاون تشاس القوة وحد الجيلة صلى مع سماعة ربنا يقبل عزم القرآن روح طهر روح سل عزام وعاوني مسلم من خلق من ربي كذا قاعد زاد صدق كذا بدا لا شيء هذا الشيطان يتعكس يا اتوطى يا لما الملك ديال الشيطان ديال فيديسيا الملك واش يقبلها الملك واش يتبع المانين الشياطين المانين الفسوق الفجور المحال كاع هي هذه تسيس البالسيا هذه عاد اما شقر سكن قلبهم 21 لا يؤثر فيه ذكر الموت والقيامة الكراس تمتنت أو تلغزون من نيت السوسة من نيت يتيري تذكي تانين شريك تدفع من نيتو أو من يصمم أو بضغة شو المود الصخر خاطر السكري برشنيا الشيطان انت اللي تقيدك اللي قرص قلت لك الضاب الظن دي غتزع لك قلت لك الظهر غطا والدغلان هكا عملت انت الجرام والتوبه لا الحيتو بركا قرنا شو بركا ولا حدود ديال الاخر هذه خدمه سيق المواضيع على مواضيع تيشيمي تكا صنف تستهوى جرداب جهنم أدي قبل تسلب سن الشيطان ليس لي عليك سلطان واش تغري واش نغري الحين يزي ناس يصبح لي التبب لختني خسر الدنيا والآخرة 22 لا يكون موحدا إلا بالبطاقة الشخصية يقر لا إله إلا محمد رسول الله الشتين يا خلاص نصحوك لا تقل ديال الفعال سيا لاش خصك الحق التوحيد غي أنا بطاقتي لا يبيت كلمة التوحيد يتشلع في ستني انتهى لا تنفع إن الحسن البصري يسجسن هذا القبر نتو ذكرت الشيخ حمور بطح في الترغيب سجسنا القبر نتو نطق الفرزدق دي باب الدنيا الشيوع الملوك السلاطين يكتب الدنيا نختني وسائل الاعلام نختني تموت طنطور تساسن دي مرة السرس انت باش كتظن غص السجون الحسن البصري ديس الشيخ عالم وارع المذهب بس كذا غادي الصام انت دابا تقدمنا من الشيخ غادي الصام يا سيدي حمق قاسم هم يظلم كذا بدات تشجوا من الناس هنا يسوون الفرزدقين يسوون الحسن البصري الناس تنسجوا من الناس الخيار ميد نشتي يلعرط ميد انت يستفي ما صار العرط ميد يقرا الحسن البصري الناس ما كيتقال شتي العرط ميد بدا كيتوجد هاشتا تموت تموت هاشتا شتي اشنو ولا لوني هاي الناس كيوجه كلمه لا اله الا محمد رسول الله الناس هم يدعمون أين الأطناب تخمت بالدفع هبين العمود نذرنا هبين التصلت بين الصوم بين الأعمال الصالحة بين التوبة بين الإنابة ولا دنيا القسية أجعل على هذا الطريق لا تؤثر فيه موت ولا يوم القيامة 23 تموت عنده المبادئ والثوابت والأخلاق فيصبح داعرا أو داعرا أجعل الشخص المبادئ ولا الثوابت ولا الأخلاق ولا الغيرة هذا حتى كل شيء تعرف ثم نضع ولو في زينة المحارم وللي شاتق الحسابية وتداو الثمن يفوقع لا يتنكس وليترقص تمنس العلماء الدعارة باش الدعارة بمعنى يودي نهاية الفسوق والفجور بالتدرج تسمى الداعر بالتقطمط تسمى الداعرة خاطر كاع يموت هذه الأمور 24 تظهر فيه مبشرات سوء الخاتمة بالتيتار شنو في الجنح ضغط
هي أسيستي ولي قنحد يكتب معيط لا تؤثر به بدا يغرد بدا لا يسوى نسي قنحد يبدا يتغرد السنوني دي غطرة الجسم دي غديتو بدا مسحي طوعاض يتبات لي قن الشيخ ما تغرسن ما تعشيت ما تجلس قيمي قن حدا مني يبدا يعصر تم مني تم تنشيبا يبغى تشموت شي كذا خاصة ما تستغلني قن ضف نكتب قن شا أسنس بدا يتغرد يا انت تسولس دي غديتو بطا مسكت الطاون قورن تمني تقابلوا لا يتواجهوا لا يصل ادي غرت ولا دي حنحن ولا يقمشا سنوية تلقسا قد عيال سوء الخاتم خاطر وليأثر يسي كل موضع بتدقل يا ودي قبل قمشا ثم 25 رفض المجتمع المسلم له فيصبح مطرودا محروما باختياره إن راشن يمد الجنة نوت كذا طبعا توت الله يغلب مدن حما كزت دور ثوم الفسق الفجر أشي المجتمع يفطن عمر كنت في المجتمع تمجيل يوم تترسم ومحضر تترسم تعشر تترسم النتني بفسوقهم واختيارهم السودني منزل ويقر المجتمع يزعكي ممكن هرديش يمكن حتى ما يقرشها بتا واش يزعك المجتمع الشي تخير يبريد الفسوق والفجر صبح أصغر شد سبق ماشي قرمي الديكيات زود المال يتسبب زود صدرت زود العقليتك يتسن سيونا تشيا مدنا تشيا حدرنا تشيا لكن غير تسبق الدرب كتدخل تحوي غيشتي لكن تكررون تكرر كذا يصعدون الشبكة الزنا والعياذ بالله في وادي ميزان شبكة والعياذ بالله الزنا باللواط والعياذ بالله لا نقار لك الغر الإسلام لك كذا وهذا أمر خطير وعظيم من يتحمل مسؤوليته كلنا من القمة القاعدة وإنما سن مدن أتشمر المسؤولية تجاه تعشير لمحضرت بالدرجة الأولى يمزور الباطن نحن جين تعشير يشرع جميع المنحرفين مهما يكون انحرافه إلى الميس تعشير أتكل بن غفص أساس من أدرك بن وسائل أتنقل بن ميت تعشير خاطر هان الشام يخسر يجي أساسني زكا أسني متمني توصني زكا كلش زكا نسيت كذا تعشتو تجروا مرهم الدنيا يا شتا قدموني وخر لا ينزوا جين تعشير لإصلاح ذات البين للانحرافات أحسن الشباب وما إلى ذلك وليت تجي كما مرخلا في الدنيا لك في غنى عنها إلا من إلا نخرف أموني أن تشرى نقم فالمنحرفين كل تعشير إلا أسترواص والتقرد خيك تعشير للشغيري قاع لك لا بأس لاش كل تعشير لستنس قاع وكل تأمدين دوار النصاب كل تعشير لأصل المنحرفات لأن بين ديال السن تجنة السابق المعاسن تجيد الدقاس وإنما المحاضر سجيه ربنا يقول حس نسد الحرس نسن أتنعون لو إذا يفوز معاه العسد المحضرات أسنوش التوجيه التعديني قوة إنه سجيهتون بإذن الله انقصهم فساد بإذن الله بدي مركم من الناس يقر مروا أو جمعية الشباب ولا التفوس ربنا يقبل لا غنى عن ذلك وإنما بدي ندول السير الرغب التعشير ومحضرة السن وإن كان محضرة لعصر أعمال وجاب لأنه مخلفين إنه مصحت نجيب بالتوازي مع العشيرة أضط في نفوسي بعضهم باش كتصفن هذه الجراثيم من وادي ميزان أتصفن خاطر تصبح لي مروا الغوابين رسوعت كاين زوار الباطن رحم حر من طامور الشيخ بعيسى وعلى الباطن احنا ديال السيل المغرب الشيخ بابا واش المغرب الشايخ يمكن ديال سوادريغ يمكن ديال وسين غلط مرتو خير درس باش كتجلس الحضاره نص عدسني مرو طروانسن أدفنا هو أدفنا لن تجلس الفسوق العصيان محاربة الله ترك الصلاة الدخان المخدرات النساء اللواط الشذوذ وغير ذلك كلنا لك مسؤولون خاطر كاع لك اللي تمرتوا قاعد يغنطوا حسفا تمرتوا وهكذا وإن تماما للموضوع أني كذلك في بعده 25 الزنا يفتح باب العقوق الوالدين واضح ملي يمكن حد الله متعافي تختلف فاحشة سوى لله الشياطين سبدا نسيز دم زوال عقوق الوالدين أتصحوا لي تحترم لا باب أسلم الناس الذي سبب السوس العقلية ما يتزوج ما نتنسيد الصنات كيف هكذا الدين ترسل زكا غفص وشيت له السجن وهكذا التسمى مسار القيس التحونس تنسعد في بتا شخصا هيدا غاش تمطوط اش نزوج بتا كذا بتا شخصا بتا جراش تمطوطش هاني كذا
صحيح تسبى يا سي ماني خاطر بابا توال ماشي قلت بدي لا تغلب في من سببها هذه السوس غادي نهرم غادي نطري ما صدره ما تاع خاصتي مسخ كاع ودقني يجلس بواسطني لا جاي يتسابق لا يدخل لا يتسابق لا يلحق كذا فلذلك ماشي كان في خطر عظيم اما شي كان تجل وقيد يا الوباء اجل الكمامات التباعد ولادوني الخطر خاطر بالتغندي وين مشينا الوباء كانوا هم فعيشنا شيء دوا من الرسول ولا التطية ولا الرسول طمر ولا بني نحبوا الصحابة ولا الرسول بإجماع العلماء الحديث والرواتب كل الأئمة وهو ظاهر واضح غير تحديد كتطاون في السنة طيت الطاون سيقار السيس كذا كذا ما يثبت العلة ما نصبح ديك الشهر واضح قاطع على أنه أينتو وإنما وجر وموني بدأوا نتشرن دارك الأمر نصح من تعشيرين مغاون جمعيات بد نتربى يقول قاع الحالة من المحاضر الدنيا كلها تشر أتعني حالة الطوارئ ضد الفواحش نواظم زب أسن على أنه لكان في خطر يقدم عليه بمعنى جرسوا أحداث قيام الساعة بين أيدينا الشرب التغنى سل أنسل الرسول والتيقة لا تقوم الساعة حتى يرفع العلم ويكثر الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا من تصبح يا الخمر تقرع يتلا واحد ولاد الخوابي تورقا بنتيا يتشهر يشمر يقطع يرجعوا واحد تصبح تسدنا تسول سيس قالت لي تشمر قال قطعا قال كذا كاع مدن غاس الحديث النووي الزنا يدور بحديث النووي اسمع على ان اشراط الساعه كتجري امارتي بالظالم وكل قدنتيا اماره السجن الكبرى من ما تبدا تمزورتيا العد تقرب كل بدات تستلتيا شكل هيتنا تستني بعد ولاد حضرت الطفله ديك القمشه غيبه تتفاضي تفوت والعياذ بالله من عدن ابا تلحق بدني الى ارض المحشر لختني يوم ياتي بعض ايات ربك لا ينفع نفسا ايمانها لم تكن امنت من قبل او كسبت في ايمانها خيرا يزمن الصنام خاطر بالتلاشي أنه وضح كذلك الحديث الرسمي يقال لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل على القبر فيقول يا ليتني مكانه ولا يعرف حاله الطرد ديك الحد نوم الفواحش المنكرات المعاصي الربا الزنا وغير ذلك هذه اللي يقنحك لجسات الدفر هذا فكرني ان الرسول اذا حل الزنا والربا بامه فقد احلوا بانفسهم العذاب هذا جوا في المقبره تلقى اني يتص ولسين لا الرحمه ولا العذاب هذا يقرأ كان غير لك يغمس من ولا الحالة الى كرديس لكن نرقب تفتيت يغل أن تصلح فلطيم الجيلي ونصلح امتحونا يلا لا الشوف ولا كذا هم تعيد العبرات هم تعيد العبرات هم إلى 3 سنين الله عم تم من غفلة هم نركب تفوت ست الطاولة نقربتها الفيض نركب التسع وليس يكتب عديك ومع ذلك لا نرتدع فهذا أمر خطير ولذلك مشينا نطوروا المسؤولية تقسمها جميعا واللي زور الوطني عزام مطلبا سبب يمكن ديكية ما يدنشا كل حد يسنطر وسنطع شرط أصلي زقا الشبان قال بدت يمسن حد وعدكم الصحة تشتك تحملت ديك الخير تزعلوا تفضفوسي الشبان قبوني خاطر الشهوة ستلي يزعلوا كاع مهما داس زعلوك وكان دا نعزام كاع يوضغش نشخت فيش غير بدا غازيك القوة روحانية أسي خضع توال بدا هو يسوالس باش نوني داو السارس كالعيو السانس واش دخلوا فيها سحمي لا يمكن الشبان نتا مغيتو يخدم معاس مغي يعز معاس يسنت يوضع أو الأمور أصوشي التقيمت يغطيت في بتاش صورن بتاش خصن كذا ستوسي قلت عسى ولا عن شي ديما اللي ما تنربح يمكن سنين 3 يفهم تكمل الرنين دارني مصفحان تستفحل خاطر ديك قلنا عمر عظيم هم أغنيش النتيجة الأخيرة تتبقى يقر الرسول صلى الله عليه وسلم لا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر أو لا يسلطن الله عليكم شراركم فيدعو خياركم فلا يستجاب لكم أن تشرنا مرنها أن يدود العلاج لنا لوقته بالتلاشي الدصل في ربنا الأشرار إن الفسق الفجر إلى تجرى يسنا أدلون غفلها نتيدو نحكم دجنا نتقودنا لا نتصرف دجنا خاطر ذافنيك تلقوا تحماتا فتني روح شتي حاجه اما من بابي اما نتزكى السكن يا ربي يا ربي يا ربي قران صلاه ختمت اني ربي تكن دين
خاطر تركب المنكر تسلم المنكر سكنت الطويلون، وهذا لا يرضي الله ولا يرضي الرسول، ولعلها أمشن عبرة، ومن لم يعتبر صار عبرة. نسأل الله السلامة والعافية، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على جميع الأنبياء والملائكة والروح والمرسلين أجمعين وسلم. اللهم اختم لنا بالإسلام وعلمنا بالقرآن، واجعلنا يا إلهنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دعاة هداة المهتدين، لا ضالين ولا مضلين، سلما لوليك حرب لأعدائك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا ملجأ من الله إلا إليه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، اللهم صل على المسلمين والمسلمات وعلى المؤمنين والمؤمنات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم قضيت لنا من أمرنا فاجعل العاقبة والسلامة والرشدا، وسلم لنا فيه العقل والدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا متقين يا أرحم الراحمين. والصلاة الدائمة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.